السلام عليكم، معكم احمد يراك. لا فيديو تاعي ان شاء الله راح نشوفوا فيها كيفاش تسوبريمي لي دوني تاعك دو فاسون بيرمانونت. الوغ شفنا في لا فيديو اللي فاتت بلي كي تسوبريمي ان فيشي من لاكورباي تاعك ما راهوش راح يتسوبريما فيزيكمون، راح يتسوبريما جوست لوجيكمون. نقصدو بها سي كو ليسباس اللي كان موكوبيه لو فيشي تاعك في الديسك دور راهو يتماركا كوم امتي، مي لو فيشي مازالو تما ويقدر يتريكوبيرا نورمالمون. الوغ دوكا انت تقولي فاش نحتاج اني نسيبريمي لي دوني تاعي دون فاسون بيرمانونت. بالك كي جيت باغ اكزومبل تبيع لي البيسي تاعك والديسك تاعك هذا كانوا فيه دي فيشي اللي ماكش حابهم يتريكوبيراو نهائيا، دونك تحتاج انك تسيبريمي لي دوني هذوك دون فاسون بيرمانونت. الوغ كوم ريبونس ا سيت كيستيون، لا بريمير ميثود هي جايحه و جو سي ما جيش تتفرج لا فيديو اللي جالا اللي هي انك تخرب لي ديسك تاعك فيزيكمون، يعني تحرقو تهرسو، دونك هكذاك لي دوني تاعك ما راح يتريكوبيراو. دونك هذه اللي تيوزي باغ لي زاجون سيكوريتي سي اي اكسيتيرا. مي بون ماناش نهضروا عليها، نهضروا على كيفاش تبريمي لي فاسون بيرمانونت وتخلي الديسك تاعك كيما راه. دونك باش ريبوند لك على لا كيستيون، دونك صادي نقول لك بلي سا ديبون لو تيب تاع الديسك تاعك. دونك اذا كان ديسك مانيتيك عفسه، واذا كان ان اس اس دي باردون عفسه واحده اخرى. دونك بور لو ديسك مانيتيك اللي هو جو بونس سي لي كا تاع لا بليبار دي جون، دونك كيما انا باغ البي سي تاعي سي ان ديسك مانيتيك. الوغ قلنا بلي في لو كا تاع ديسك مانيتيك لو فيشي تاعك كي تسوبريمي من لاكورباي راه مازالو تما فيزيكمون، لي بيت هذوك اللي راهم اللي يكونوا لو فيشي تاعك مازالهم في الديسك. دونك لا ميثود كونسيست انك دير اوفر رايتين تاع هذوك لي دوني تاعك. اوفر رايتين معناها تكتب فوقهم. دونك تقدر ديرها مانيوالمون انك تفورماتي باغ اكزومبل الديسك كامل ومن بعد تبقى تعمر فيه بدي فيشي هكذاك، تبقى تعمر فيه حتى البلان تعاود ثاني تبقى تعمر بليزيور فوا. دونك هذه راح تدي لك الوقت. الوغ كاين دي بروغرام ديديي اكزاكت سبيسيالمون هاد العفسه دونك تاع الاوفر رايتين، دونك باش يسوبريمي لي دوني تاعك دي فاسون بيرمانونت، منهم اريزر، ديبان، سيكلينر هذاك تعرفوه، كاين بزاف، كاين دي سكواب بزاف. دونك نخليهم لكم في اللين تاع الديسكريبسيون تاع لا فيديو، نخلي لكم لي لين تاعهم تقدروا تشوفوهم. دونك هاد لي بروغرام يخدموا اكسبلوتيو هاد العفسه تاع الاوفر رايتين، دونك يحكموا هذاك الاخر يديروا اوفر رايتين راندوم ديتا ولا عفسه، ولا يخدموا بالبيت فليبين. دونك وكاين فيهم حتى اللي يعطيك لوبسيون تاع 35 باس، معناها يدير اوفر رايتين الديسك تاعك 35 خطره، مي سا صايا. دونك جو بونس مانيش نهضر عليها في هذا الفيديو، سي انذر توبيك يعني. مي بون شغل هذاك اللي دار هاد ليدي تيوري تاع انك دير اوفر رايتين 35 فوا في حد ذاته قال بلي ما عندهاش معنى. هو باسكو علاش قال بلي لي تاع ليكتور اللي كاينين في الديسك ديور تاعك دي فوا كيفليبيو لي بيت من 0 ل 1 كاين ان بورسونتاج ديرور. دونك وباش كي تيجيليزي كيف هذاك البورسونتاج ديرور هذاك وكيفاش كان تخدم لا تاع ديكتور تقدر تريكوبيري لي فيشي. مي بون ما كاش منها هذه. دونك اون سول باس ولا دو اذا كنت موسوس تكفي. دونك جوست يوتيليزي، دونك باش نختصر لك يوتيليزي واحد من لي بروغرام هذوما اون سول باس ولا دو كيما قلت لك، يعاود يدير اوفر رايتين تاع لي دوني اللي راهم في الديسك تاعك. il va تاتر من بعدها في لافان هذوك لي دوني راح يتيبريمون دي فاسون بيرمانونت. دوكا نجو لو كا تاع اس اس دي. دونك اذا عندك اس اس دي نقول لك ما تقلقش روحك خلاص. دونك كي تيبريمي ان فيشي في لو كا تاع اس اس دي راح يتيبريمون دي فاسون ديفينيتيف. وعلاش هذه راجعه لانه كيفاش الاس اس دي يخدم، مانيش نهضر عليها بديتاي في هذا الفيديو. مي بون دونك الاس اس دي عندهم دي كونترولور ولي دوني تاعك راهم كي نقولوا حنا مخزنين في دي بلوك. دونك باغ اكزومبل عندك دي دوني في هذاك البلوك، دونك كاين واحد الفيتشر اسمها الجاربيج كوليكشن. دونك هذا الجاربيج كوليكشن يشوف لي دوني هذوك اللي راهم ماركين باللي قدام يروح يسيبريمي. مي بون عندك كي تجي سيبريمي يسيبريمي هذوك لي دوني اللي راهم قدام ولي دوني اللي مازالهم في هذاك البلوك يديهم يكوبي في نوتر بلوك يتليبيري هذاك البلوك. نتا كي تجي سيبريمي لوخر ان فيشي من الاخر، دونك كاينه واحد لا كوموند اسمها لا كوموند تريم ولا سيتي فيتشر تقدر تقول عليها. دونك سوا تقدر ديرها مانيوالمون ولا هو وحده يديرها. دونك على قلت لك ما ندخلش في لي ديتاي هذوما. دونك اذا كان عندك اس اس دي ما تقلقش روحك. دونك كي تسوبريمي ان فيشي وحده راح يتسوبريمي دون فاسون بيرمانونت. دونك جيسبر نكون ريبونديت لكم على هاد لا كيسيون. دونك جو بونس لي كا تاع لا بليبار دي جون عندهم دي ديسك دور مانيتيك بور لو مومون يعني. مي بون كاين اللي عنده راهم عنده اس اس دي. دونك اذا عندك اس اس دي ما تقلقش خلاص. دونك صافا تاع سوبريمي دي فاسون بيرمانونت. اذا عندك ان ديسك مانيتيك بحال تحافظ على الديسك هذاك، دونك يوتيليزي واحد من لي بروغرام هذوما قبل ما تبيع البي سي تاعك ولا. دونك وراح يروحوا دون فاسون بيرمانونت. دونك جو بونس وصلنا لافان تاع هذا الفيديو. جيسبر تكون فادتكم. نشوفكم على بروشين ان شاء الله في نوتر فيديو ونهضروا في ان اوتر سوجي ان شاء الله. خليكم والسلام عليكم.